غدا آخر دلع. طنجرة على النار، رح ضيف زبدة، معلقة كبيرة هيك حلوة ومليانة. رح ضيف اللحمة وبلش قلبها. طبعا أنا ضفت الزبدة لأنه اللحمة عندي مالا مدهنة، تاخد هيك لون حلو. وبعدين رح ضيف لها البصل المفرومة. هلا رح بلش تبلها ببهارات اللحمة والقرفة، وطبعا أنا تتبيلة اللحمة ثابتة عندي ما بتتغير أبدا، حتى للكبة نفس التتبيلة، وكمان رشة فلفل أسود. نقلبهم كتير منيح لحتى روايح هاي الحلوة تطلع، وبعدين رح ضيف الملح. هلا رح هدي النار وغطيها هيك شوي صغيرة لحتى تبلش البصلة تدبل، لبين ما أنا أكون قطعت الفطر. نكهة كتير كتير طيبة وغنية للحشوة. رح ضيف هيك معلقتين أو 3 صلصة، وهي حسب الرغبة، بس بتعطي نكهة كتير طيبة، وشوية مي صغيرة رح تخلي هيك اللحمة جوسيها، واتركها هيك تبقبق شوي. البشاميل بهاي الطريقة بيتحضر بدقايق. ببولة هيك خارجية رح احط فيها الدقيق. كمية الدقيق حسب كمية الحليب، يعني كل كوب حليب بياخد معلقة كبيرة مليانة من الدقيق. الكمية اللي عندي رح احط لها رشة ملح، رشة فلفل أسود خفيفة لحتى ما تغمق لي البشاميل يبقى لونه أبيض وحلو. رح أحط بودرة ثوم، وكمان رح ضيف ذرة صغيرة من البابريكا تعطي هيك تدخينة حلوة، وبودرة بصل. وبعدين رح انزل عليهم بشوية مي دافية. والخطوة هاي كتير مهمة انه نحن نحرك كتير منيح لحتى يدوب تماما. هاي الطريقة انا متبعتها من فترة طويلة، بتسهل علي تحضير البشاميل. دقيقة يعني دقيقتين بالكتير رح تلاقوه هيك بلش يبقبق. عملت لي شوية كتل، فرح دوبها بهاي الطريقة. حكمة بكمية الدسم اللي فيه، حضيف له معلقتين زبدة كبار، انتو فيكن تضيفوا معلقة، نص معلقة، تدوب كتير منيح وكله يختلط مع بعضه. رح ضيف شوي من مية السلق تبع المكرونة بالتقليب، فها شوي من مية المكرونة طلعت برا، بس ما في أي مشكلة أبدا. فترة كتير صرت حب أعمل صواني المكرونة بطواجن. الطواجن بيبقى شكلها أحلى بكتير وأشيك، خاصة لما بيبقى إحنا عنا أي عزومة لكل حدا طاجن المكرونة تبعه. البشاميل والمكرونة واللحم. بالنسبة لإلي المكرونة بالبشاميل إذا ما كانت هيك بتبظ وتلظ، بحس إنه أنا استمتعت بالأكل. الخطيرة اللي رح تخلي طعم المكرونة بمكان تاني خالص تماما. كيف قطع على الطاجن من حتى نعلي مستوى الدلع أكتر بكتير. حطيت رشة موتزاريلا على الوش، بعدين رح أحط كمان رشة من الشيدر المطبوخ، يعطيني نكهة طيبة، وكمان لما هو بيتحمص شوي بالفرن بيعطي هيك شوية قرمشة. ما رح قلكن قديه هو يعني ريحته حلوة. انتو عاملينه لضيوفكن، فانتو بتبقوا بتعزون وبتحبون كتير كتير.